السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أينما كنتم إخواني أخواتي، أتمنى لكم التوفيق في حياتكم وأتمنى لكم الشفاء، سواء تعانون من أمراض الصدر أو أمراض ثانية. أتمنى شفاء لا يغادر سقما، ودعوة من القلب بإذن الله تكون مستجابة. إذن إخوتي، اليوم غادي نعطيكم وصفة ممتازة قوية جدا في علاج والتخلص نهائي من حساسية الصدر. طبعا حساسية الصدر من الأمراض الرئوية، يمكن أن تسبب لك ضيق في التنفس، وقد تكون هذه المشكلة بسبب الظروف البيئية السيئة أو بسبب الخلفيات الأخرى المتنوعة، حيث أنها تعتبر أنشطة النظام الغذائي الصحي والمتوازن وكذلك نمط الحياة الصحية فعالة للغاية، كذلك تساعد في السيطرة على هذا المرض. فأيضا بالنسبة للاستخدامات العلاجية أو يعني العلاج بالطب البديل يعتبر أقوى علاج فعال ضد حساسية الصدر. يعني يجب عليك قبل زيارة الطبيب أن تجرب هذه الوصفة بحول الله. فالأعشاب لها خصائص مضادة للأكسدة، تعمل بشكل جيد في علاج الالتهابات سواء في الجسم أو في أي منطقة يعني بشكل عام. كما أن العلاج بالأعشاب يعني ضيق التنفس أو حساسية الصدر يساعد في القضاء على كذلك الالتهابات الموجودة في الجهاز التنفسي بصفة عامة، ويحسن الصحة بوجه عام. وبإذن الله في هذا الفيديو سأعطيكم هذه الأعشاب المكونة أو هذه الوصفة مكونة من 3 أعشاب أو 4 أعشاب، لأن هناك عشب ناقص لم يتوفر معي لكي أريه لكم. سأذكره لكم وأترك لكم صورته مع الأعشاب هذه فقط. إذا تابعوا الفيديو للآخر إخواني، فقط لتتعرفوا على كيفية استخدام الوصفة وطريقة استعمالها، ونصائح جدا مهمة يجب عليكم اتباعها. إذا لا تنسوا لايك للفيديو فضلا طبعا، وليس أمرا، فقط تشجيعا للمزيد من العطاء ودعما لي، جزاكم الله خيرا. وكذلك الاشتراك في القناة لمن يهمه الأمر. إذا أول عنصر عندي هو النعناع. النعناع كيحتوي على العديد من الخصائص، وواحد من هذه الخصائص هي تخفيف من التهاب الحلق السعال، وكذلك يعني تنظيف الرئتين، وكذلك يعني علاج حساسية الصدر وتقوية الجهاز التنفسي. فيجب عليكم تجربة أوراق النعناع سواء الطازجة منها أو المجففة بهذا الشكل، وتشربونها على مائدة يعني على يعني مائدة فارغة طبعا. فكذلك تستنشقون إذا استنشقتوا رائحة النعناع وهي مغلية المنبعثة من هذا النعناع، فتكون يعني للأشخاص الذين يعانون من الربو أو ضيق التنفس ممتازة جدا. فقط هذا النعناع لوحده. طبعا بالنسبة للعنصر الثاني اللي هو عندنا الزعتر. بالنسبة للزعتر الأخضر هو علاج طبيعي لنزلات البرد معروف، وبحة الصوت والسعال، وعلاجات الأمراض التنفسية بصفة عامة. فعامة هذا الزعتر يعالج كل ما يتعلق بأمراض الجهاز التنفسي وضيق التنفس كذلك. فقط عندنا كذلك الشمر، ونحتاج كذلك الشبت أو بذور الشبت. إذا كما تلاحظون هذه هي صورة البذور الشبت كما تلاحظون معي، لم تتوفر معي. إذا تأتون بهذه البذور بالإضافة إلى هذه 3 مكونات وتصبح عندنا 4 مكونات. إذا بالنسبة للبذور الشبت والشمر يعتبر من المكونات اللي لها دور كبير في علاج حساسية الصدر والكحة والسعال، لأنهما من المكونات التي تحتوي على العديد من المركبات اللي كتساعد على تهدئة الكحة وحساسية الصدر وتهدئة مشاكل الجهاز التنفسي، والتي لها كذلك دور كبير جدا في الإصابة أو في الحد من الإصابة بالكحة الشديدة. والشمر كذلك هو واحد من المكونات العشبية التي لها العديد من الفوائد المختلفة والمتعددة، يساعد على مد الجسم بالكثير من الفوائد، ويعتبر علاج فعال جدا للكحة وحساسية الصدر وكذلك الكحة والسعال المزمن والشديد، ويساعد على تهدئتهما. وبذور الشبت من ضمن المكونات لها دور كبير في علاج الكحة كذلك والمساعدة على تخفيف أعراضها، لأنها لها العديد من الفوائد المختلفة والمتعددة للصحة العامة والجسم كذلك، بالإضافة طبعا العديد من الفوائد الأخرى يعني للشعر والجسم إلى غيرها. إذا طبعا هذه الوصفة
تغنيك بإذن الله عن زيارة الطبيب بفضل الله تعالى. إذا الآن نبدأ طريقة الوصفة. الناس اللي ما عجبهمش مثلا الكلام الكثير يمكنك تسريع الفيديو، لأن هناك ناس يحبون أن يتعلموا ويتعمقوا في المعلومة أكثر. إذا بسم الله. إذا أول شيء سنأتي بخلاط، يجب نطحن المكونات. نستخدم الوصفة فقط لمرة واحدة اللي سنعمل هذه الخلطة. إذا سنأخذ مقدار متساوي بإذن الله. مثلا أخذتم هنا تقريبا عندي ملعقتان كبيرتان. إذا سنضع ملعقتان مثلا كبيرتان من الشمر، نضع كذلك ملعقتان كبيرتان من الزعتر، وبهذا الشكل كذلك تقريبا ملعقتان كبيرتان من النعناع. أنا طبعا هنا سبق وأن وزنتها. إذن بالإضافة إلى كذلك ملعقتان كبيرتان من بذور الشبت. طبعا بذور الشبت ضيفوها مع نفس المكونات. إذا أخذتم مثلا 100 غرام تأخذوا 100 غرام من كل شيء، أخذتوا 50 غرام تأخذوا 50 غرام من كل شيء، يعني نفس فقط لكي أريكم، يعني ليس مقدار محدد، تخلطون مقدار متساوي من جميع الأعشاب. إذا نقوم الآن، سأقوم بطحن المكونات مع بعضها وأعود معكم. طبعا بالنسبة للطحن تطحنوها فقط لكي تنسجم مع بعضها، ثم يعني لا تتركوها تطحن يعني المدة طويلة، أو تطحن يعني المدة يعني لا تصبح باودر، لا نريدها أن تصبح باودر، فقط تنسجم المكونات فقط. إذا هانتوما خوتي بعد ما طحنتها فقط بهذا الشكل، يعني فقط تنسجم العناصر. هانتوما كما تلاحظون يعني ليست يعني باودر فقط. إذا سأصبها، تصبون المكونات طبعا بعد خلطها في مكان أو قنينة من الزجاج بهذا الشكل. طبعا انتم ستكونون عاملين كمية كبيرة. إذا بالنسبة لطريقة الاستخدام ركزوا معي، مهما كانت الكمية اللي عملتو، نأخذ لتر من الماء، نأخذ من الكمية اللي عملنا يعني 5 ملاعق في كل لتر من الماء. بسم الله. 1 2 3 4 و5. هانتوما بهذا الشكل، يعني 5 ملاعق في لتر من الماء فقط. الماء يكون يعني ماء مغلي. نقوم بتخليطها، ندعوها، نغطيه وندعوه تقريبا 5 دقائق، ثم أعود معكم لأريكم طريقة الاستخدام. إذا إخوتي بعد مرور 5 دقائق يأخذ المريض بهذا الشكل، يعني تتركون الخليط غير مصفى ويكون يعني محكم الغطاء، يكون الإناء أو القنينة زجاج من الأحسن. إذا كل ما يأتي المريض يشرب الكأس يصفي بهذا الشكل. بسم الله. يصفي الكأس الذي سيشربه. طبعا هذه الكمية ستصلح فقط يعني يوم واحد. إذا بهذا الشكل يصفيه، ثم يشربوا مدة أو 3 مرات في اليوم، يعني تتركون الخليط في القنينة. كل ما تريدون شرب كأس تصفون وتشربون 3 كؤوس في اليوم، دائما قبل وجبة الأكل أو بعد وجبة الأكل بساعتين، مدة 15 يوما، وأنتم مستمرين بدون توقف على هذه الوصفة، يعني بدون توقف. وبإذن الله تعالى ستلاحظون نتائج تبهركم بفضل الله، لأن هذه الوصفة مجربة يعني من أحد أفراد يعني الأسرة، وكذلك ناس ثانية. يعني الوصفة تنتقل، لكانت الوصفة يعني ممتازة ويعني عندها منفعة وفعالية ونتائج، فتبدأ تنتقل من شخص إلى آخر. فيمكن أن تكون هذه الوصفة على الفيسبوك، عفوا الفيسبوك، أو على اليوتيوب، أو على أي مواقع تواصل، ولكن يعني ممكن ناس تأخذ من مكان يعني تنشر الوصفة. فهذا دليل على أن الوصفة مفيدة وفعالة بإذن الله. إذا تشربون 3 مرات في اليوم فقط، هذه هي الوصفة. أتمنى من كل قلبي ناس تنشروا الوصفة، لأنها ليست بوصفة ضارة، فقط كلها فوائد يعني فيتامينات وأشياء تفيد الجسم. إذا إخواني فضلا وليس أمرا، لايك للفيديو بدون ما أوصيكم، دائما لايك للفيديو، اشتراك في القناة ليصلكم كل جديد، مع متمنياتي لكم بعيد مبارك سعيد، وكل عام وأنتم بخير. دمتم في رعاية الله، ونلتقي في فيديو قادم. مع السلامة.